السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم زملائي الطلبة والطالبات من الفرقة الثالثة. إن شاء الله النهاردة هنبدأ Diagnosis of Parasitic Diseases. المفروض عندي الدايجنوزس في للبارازيتيك ديزيز بيتم عن طريق 3 حاجات. أول حاجة عندنا clinical diagnosis، تاني حاجة laboratory investigations. اللابوراتوري ده بيضم حاجتين، لا إما direct laboratory diagnosis أو indirect laboratory diagnosis. Other investigations like blood picture, xenodiagnosis, parasite cultivation, endoscopy upper or lower, imaging techniques as X-ray, ultrasound, CT or MRI. What are the criteria of clinical diagnosis? clinical diagnosis ده عبارة عن ايه؟ طبعا دي أول خطوة عندنا إن أنا أبدأ أشخص فيها. الكلينيكال دايجنوزيس دي اول خطوه عندنا، طبعا بتوصلنا او بتدينا بتمهد لنا تشخيص البارازيتيك ديزيز. بتشمل ايه؟ ان اذا كان عندي البيشنت ده ساكن فين، انديميك اريا. الانديميك اريا دي بتبقى فور بارازيتيك انفكشن. لازم اخد منه هيستوري، هو ازاي اصلا اتعرض للانفكشن دي، هل كل مثلا اندر كوكد ميت، كل اندر كوكد فيش، ايه طريقه العدوى اللي هو اتعدى بيها، منها برضو ممكن اوصل البارازيت ده ممكن يكون ايه. وتالت حاجه طبعا الكلينيكال مانيفستيشنز بتاعتي، هل هو عنده مثلا تندر هيباتوميجالي، في فيفر. الحاجات دي ممكن توصلني مبدئيا البارازيت. بعد كده ابدا ادخل على الخطوه الثانيه في التشخيص اللي هو لابوراتوري انفستيجيشنز. ابدا المعمل وابدا اخد عندي عينات اشخص بيها. اول حاجه اللي هو دايركت لابوراتوري دايجنوزس. الدايركت لابوراتوري دايجنوزس وين دايركت لابوراتوري الدايركت ده عبارة عن ايه؟ الدايركت ان انا بشوف حاجة بتدل على وجود البارازايت جوه الانسان، اللي هي diagnostic stages. زي ايه؟ زي الايجز، اللارفي، السيست. الحاجات دي ببدأ اشوف المورفولوجي بتاعها تحت الميكروسكوب، منها اعرف اشخص البارازايت ده. في حالة لو أنا خدت عينة، العينة دي مش مدياني أي امبريشن إن في ممكن بارازايتس أو أي حاجة، أتجه للتشخيص التاني اللي هو الاندايركت لابوراتوري دايجنوزس. طب في حالة الدايركت لابوراتوري دايجنوزس، إيه هي التايبس أوف سبيسيمنز؟ إيه أنواع العينات اللي أنا ممكن أخدها على حسب طبعا الهابيتات بتاعة البارازايتس. أنا ممكن يبقى عندي ستول سبيسيمنز أو بلاد أو يورين أو سبيوتم أو سي اس اف. طيب اذر سبيسيمنز ممكن اخد عينات زي سوابس، زي اسبيريتس، زي سنيبس، وزي. طيب بعد كده ابدا اعمل ايه؟ اشوف كل سبيسيمنز وايه هي المورفولوجيكال او التغيرات اللي بيسببها البارازايت زي في البلد. ساعات البارازايتس عندي ممكن يعمل بلاد تشينجز، زي ايه؟ انيميا. في بارازايتس بتخش بتسبب للانسان انواع ايه من الانيميا. تاني حاجه ايزينوفيليا، ممكن يسبب ان هو يرفع الايزينوفيلز في الدم. ممكن ليكوسايتوزس. طبعا انا عندي كل بلاد تشينجز من دي لازم اعرف مين البارازايتس اللي بتعمل التشينجز دي، مهمه جدا. اول حاجه عندي احنا هنقول بعد كده الانيميا والايزينوفيليا. هنبدا بالليكوسايتوزس. مين اللي بيعملها؟ تريكنوزس، اميبيك هيباتيتس، فيسرال لارفا مايجرانز. الحاجات اللي بتعمل ليكوبينيا اللي هي بتقلل الوايت بلاد سيلز، زي الملاريا، زي الليشمانيا دونوفاني او الكالا ازار. الحاجات اللي بتعمل ثرومبوسايتوبينيا، لا اما نتيجه ان هي بتقلل البرودكشن بتاع البليتلتس، نتيجه ان في ديزيز او في ديبريشن في البون مارو. زي مين البارازايتس اللي بتعمل ديبريشن في البون مارو؟ الليشمانيا دونوفاني، الافريكان تريبانوسومز، اور البلازموديوم فالسيبيرم. او نتيجه ان هي بتزود الدستركشن بتاع البليتلتس دي عن طريق ان انا دلوقتي الاسبرين بدا يتجن ويبدا ياكل البلاد اللي هو الخلايا اللي في الدم، فزي هايبرسبلانيزم. زي البارازايتس اللي بتعمل ايه يا شاطرين؟ اللي هو الاسبلينوميجالي، زي ايه؟ شيستوزوما مانسوني، ليشمانيا دونوفاني. نيجي للانيميا ان بارازيتيك ديزيزز. ده سؤال مهم جدا ممكن يتعرض لنا. ايه هي الانيميا في البارازيتيك ديزيزز؟ من انواع الانيميا. طيب كل نوع بيسببه ايه من البارازيت؟ عندي 3 انواع من الانيميا. عندي هايبوكروميك مايكروسيتيك انيميا اللي هي الايرون ديفيشنسي انيميا. عندي هايبركروميك ماكروسيتيك انيميا او برينيشس اور بنجالو بلاستيك انيميا، وهيموليتيك انيميا. نخلي بالنا لان ممكن يجي سؤال من ايه؟ من شام بارازايتس كوزنج هايبوكروميك مايكروسيتيك انيميا. الهايبوكروميك مايكروسيتيك انيميا اللي هي زي ايه؟ البارازايتس اللي دايما بتبقى بتتغذى على الدم، فتقلل ايه؟ الايرون وتقلل
بتغذى على الدم والايرون، فزي الانكيلوستوميزيس او شيستوزوميزيس وتريكيوريزيس. طيب مين بقى اللي بتعمل هايبر كروميك ماكروسيتيك انيميا او برينيشس انيميا او ميجالو بلاستيك انيميا اللي هي نتيجه فيتامين بي 12 ديفشنسي؟ طبعا المشهور عندنا في المنهج اللي هي الدايفيلوبوستريم ليتم، والتريكيوريز برضو اللي هي بتعمل ترايكوكيفاليك برينيشس انيميا. طيب مين بقى اللي بتعمل يا حلوين اللي هو الهيموليتيك انيميا اللي هي تكسير في الار بي سيز؟ طبعا الحاجات اللي جوه الار بي سيز البارازايتس انفكتنج الايبروسيز اللي هم عندنا الملاريا والبابيزيا. ابلاستيك انيميا ودي بتحصل نتيجه ان بيحصل ديبريشن في البون مارو زي الليشمانيا دونوفاني وافريكان تريبانيسوم. طيب مين بقى البارازايتس اللي بتعمل ايزينوفيليا في بتسبب ايزينوفيليا؟ عند الايزينوفيليا اللي هي نتيجه اللي هو انكريز الايزينوفيلز في البلاد، ده لا اما تبقى هاي زايده بنسبه 30 ل 80%، او تبقى زايده بحاجه متوسطه مودريت 10 ل 30%، او لو اقل من 10%. الحاجات طبعا من الهاي ده تدل ان هو تيشو بارازايتس، يعني اللي يعمل هاي ايزينوفيليا دايما بيبقى تيشو بينخور جوه في الخلايا. لكن الحاجات اللي بتعمل ايزينوفيليا مش عاليه قوي بتبقى ما عملتش اختراق للخلايا فما زودتش الايزينوفيلز بطريقه كبيره. الحاجات بقى اللي هي طبعا الترايكينيلا معروف ان هي بتبقى مالتي انترا سيلولار في الانتستين، والتوكسوكارا والفاشيولا. طب الحاجات اللي بتعمل مودريت ايه؟ هوك ويرمس وسترونجلويدز وفلاريزس. والحاجات اللي بتعمل له هايداتد سيستي سيركوزس اسكاريس اند تريكيوريس. طبعا احنا التجميعات دي لازم نذاكرها امتى؟ بعد ما نبقى مخلصين مذاكره المنهج عشان تبقى سهله جدا، طبعا بتبقى مهمه بيجي منها سؤال في بعد كده نيجي لليوروجينيتال تراكت سبيسيمنز. لو انا خدت عينات بقى من اليوروجينيتال تراكت، طب اي بارازيتيك انفكشنز انا ممكن الاقيها في العينه بتاعتي دي؟ ايه البارازايتس بمعنى اصح اللي هي بتصيب اليورينري وبتصيب الجينيتال سيستم؟ اليورين عندي هنقول ايه البارازايتس اللي فيه. بعد كده لو خدت سواب من الفاجينال ديسشارج او اليوريثرال ديسشارج هلاقي فين هلاقي اللي هو ترايكوموناس فاجيناليس انفكشن. طيب لو خدت سيستسكوبي اللي هو عملت زي منظار على اليورينالي بلادر او خدت منها سكراب او بايوبسي، طبعا مين البارازايتس يا حلوين اللي هو اصلا في اليورينالي بلادر؟ الشيستوزوما هيماتوبيوم انفكشن. برافو. طيب اسبايرتس من الهيدروسيل ممكن طبعا في حاله اللي هو الميكروفلاريا بتاعه الويتشراريا بانكروفتي الهيدروسيل اخد منها عينه. بعد كده طب اليورين سبيسيمنز يا حلوين قولوا معايا ممكن اشوف ايه؟ ها انا سامعه في ناس بتقول معايا. طبعا اول حاجه شيستوزوما هيماتوبيوم ايجز، تاني حاجه ترايكوموناس فاجيناليس، تالت حاجه مايكروفلاريا اوف ويتشراريا بانكروفتي. طب يا طلبه هل في حاجه تانية ممكن اشوفها في اليوم زي ايه؟ زي الشيستوزوما مانسوني ايجز يعني بنسبه 5%، الانتروبياس ايجز طبعا ان الفيميلز، يورينري مايزس في ارثروبودز ممكن ده عباره عن مرض اللي هو التدوين اللي هو في ايه بيصيب مثلا اليورينري بلادر، وساركوبتس كابياي طبعا اللي هو بيعمل ديزيز اللي هو السكيبز، وسايرس بيوبس دي نوع من انواع اللايز بتيجي في منطقه اريا. طيب نيجي للسبيوتم اكزامينيشن. طب امتى اخد عينه سبيوتم من العيان؟ ايه هي البارازايتس اللي انا ممكن الاقيها في السبيوتم؟ ايه الانديكيشنز بتاعتي؟ اول حاجه انا ممكن الاقي المايجريتنج لارفا في حاله النيماتودز زي الاسكاريس الاسترانجلويدز ستيركولاريس والهوك وورمس. الاكز بتاعت طبعا الباراجونوماس وسترماني لان دي عايشه في اللنج. الهايداتد سيست طبعا لو راحت لللنج ممكن الاقي بروتوسكولويسيس، والبروتوزوا زي الانتاميبا هيستوليتيكا طبعا في حاله لو راحت اللنج برضه عملت لنج ابسس، او كريبتو سبوريديوم طبعا في حاله الاميونو كومبرومايزد بيشنت لما بتبدا تراكت. طيب بعد كده السي اس اف بيستخدم الانديكيشنز بتاعته يوزد فور دايجنوزيس اوف ايه؟ السي اس اف يا حلوين قبل ما اعرف الانديكيشنز هو انا ممكن اخد العينه ازاي؟ عن طريق لامبر بنكتشر. طيب ابدا اشوف ايه؟ ممكن اشوف فيه الفري ليفنج اميبا اللي هي النجلاريا والاكانساميبا، الافريكان تريبانوسوما اللي هو السليبنج سيكنس. هو اكتريه الحاجات بتاعت السي اس اف هي بروتوزوا ملي، امريكان تريبانوسوما كروزي يبقى تريبانوسومز، وتوكسوبلازما جونداي، وانتاميبا هيستوليتيكا. يبقى لو قلناهم مع بعض الاميبي سواء فري ليفنج او انتاميبا هيستوليتيكا وتريبانوسوما 2 تي تريبانوسوما وتوكسوبلازما جونداي. ده ايه كانت للتسكيب 2 اميبا و2 تي تريبانوسوما وتوكسوبلازما.
لو جينا ناخد بقى بايوبسي ماتيريال او اسبيريتس، ابدا اشوف لو انا خدت من السكن. طبعا في حالات البارازايتس اللي بتصيب السكن زي الاونكوسيركيزس، الكيوتينياس امبيبيازس، كيوتينياس ليشمانيازس. طب لو خدت من السبلين والليفر في حالات ايه؟ في حالات الفيسرال ليشمانايسيس والكرونيك ملاريا. طب والليمف نود بايوبسي اور اسبيريت، طبعا ده في الافريكان تريبانوسومز والليشمانايسيس والامريكان تريبانوسوم والتوكسوبلازما والفيلاريازس. ماسل بايوبسي في حالات اللي هي البارازايتس اللي بتصيب الماسل زي تريكنوزس، زي سيستيسيركوزس، زي توكسوبلازموزس، زي تريبانوسوما كروزي وسبارجانوزس. كورنيال سكرابنجز طبعا ريفيل التروفوزويس او سيست بتاع طبعا الاكانثاميبا. البرين طبعا اللي هي البارازايتس اللي بتسيب البرين زي التوكسوبلازما، اكانثاميبا، نيجلاريا، انتاميبا. هايداتد سيستي سيركس سيلولوزا سينيوراس سيريبراليس اند سبارجينم لارفا. بعد كده البون مارو اسبيريشن هيلب في الدياجنوز بتاع الفيسرال ليشمانايسيس، توكسوبلازموزيس، شاجاز ديزيز، اند بلازموديوم فالسيبيرم انفكشن. طبعا احنا الحاجات دي هتبقى مهمه قوي بعد ما نذاكر المنهج، هتبقى سهله بالنسبه لنا كتجميعات. احنا ممكن نقسمها كهلمنس وبروتوزوا، وكل واحده ايه ممكن نلاقيها في انهي عين. طيب بعد كده احنا خلصنا كده الدايركت لابوراتوري دايجنوزس اللي انا بشوف حاجات بتدل على وجود البارازيت اللي هي الدايجنوستيك ستيجز. طب في حاله لو انا مش لاقي خالص وخلاص بقى في لايت انفكشن او كرونيك انفكشن، مش لاقي اي حاجه تدل وتشخص لي البارازيت ده، اتجه الاتجاه الثاني ان انا ادور على حاجه برضو تدل على وجود البارازيت بس بطريقه اندايركت. زي ايه ده؟ سبيسيفيك طبعا ديتكشن سبيسيفيك انتي بوديز او بارازيت انتيجنز، او ادور على النيوكليك اسيد سيكونس بتاع البارازيت دي مور سبيسيفيك اكتر. بيبقى عباره عن طريق اميونو دايجنوزس اللي هو سيرولوجيكال تيست فور ديتكشن اوف انتي بودي اور انتيجنز، ودي سي ار تكنيك طبعا معروفه ان دي بتستخدم للديتكشن بتاع مين؟ النيوكليك اسيد سيكونس بتاع البارازيت، وده مور سبيسيفيك. طيب الاندايركت دايجنوزس ريبليسز امتى استخدم بقى الاندايركت دايجنوزس؟ امتى؟ طبعا لو حاله ايرلي انفكشن انا لسه ما ظهرش اصلا الدايجنوستيك ستيج بتاعتي، لسه ما كونتش ولسه ما نزلتليش في السبيسيمن. طيب في حاله كمان لايت انفكشن انا برضو مش هعرف اشوف الدايجنوستيك ستيجز. وحاله طبعا التيشو بارازايتس اللي انا مش قادره اوصل لها باي سبيسيمنز، صعب ان انا مثلا اخد سبيسيمنز من التيشو ده، فابدا اتجه لاتجاه الاندايركت دايجنوز. يبقى الاندايركت دايجنوزس مهم في ايه؟ في الايرلي انفكشن، لايت انفكشن، اند تيشو. نيجي بعد كده للاميونو دايجنوزس اللي هو عباره عن سيرولوجيكال تيست بستخدمها ليه؟ detection of specific antibodies or specific antigens، ودي بشوفها في عينة سيرم. في الانتي بوديز طبعا هستخدم بارازيت انتيجنز عشان ابدا اعمل بيه ديتكشن. طبعا لو انا بعمل سيرولوجي تيست ولقيت بوزيتيف ريزلت في حاله اللي هو الديتكشن اوف انتي بوديز، ده طبعا ممكن البوزيتيفيتي دي تقعد تستمر معايا شهور بعد ما يخف كمان، عشان كده هو مش بيبقى اكيوريت قوي. اروح بقى للمور اكيوريت والاحسن حاجه ان هو اول ما الاقيه بوزيتيف اقول ان فعلا العيان ده عنده اكتيف انفكشن اللي هو ديتكشن اوف بارازيت انتيجنز، وكمان ان انا بستخدم مونوكلونال انتي بوديز. طب عندي حاجه من الانتيجين اسمه كوبرو انتيجين، من اسمه كوبرو دي معناها ستول انتيجين، ان انا بعمل ديتكشن للانتيجين في الايه؟ في الستول. ده معنى الكوبرو انتيجين. ده انتيجين مين اللي بيكونه؟ انتستينال بارازايتس قاعده جوه الانتستين وتبدا تنتجه، والانتيجين ده بعد كده بيحصل له اكسكريشن في الستول. طب مين البارازايتس اللي حلوين اللي لها كوبرو انتيجينها؟ نفكر مع بعض كده ايه اللي خدناه في المنهج بيعمل ليه كوبرو انتيجين. الاميبيازيس، بالنسبه للبروتوزوا اللي هو الاميبيازيس، الجيارديازيس، الكريبتوسبوريديازيس، وده بيبقى ليه تيست لوحده اصلا بنسميه ترياج، بيبقى اميبا وجيارديا وكريبت. والحاجات اللي هي الهلمنسز زي ايه؟ تريماتود، فاشيوليازيس، سيستود، انتستينال تينيازيس، واللي هو النيماتود اكيوت تريكنوز. طبعا تاني حاجه بتعمل ديتكشن البارازايت اللي هو النيوكليك اسيد البي سي ار. ده عباره ان انا بجيب حته من الدي ان ايه بتاعه البارازايت دي وبدخلها زي مكنه تصوير كده، ببدا اعمل منها فولد كتير وعينات وايه وكذا نسخه عندي من الحته دي بتاعه البارازايت. طب ايه الادفانتج بتاع البي سي ار؟ طبعا برضو هو زي السيرولوجي ان انا ممكن اعمل الديتكشن البارازايت من فيري لو باراسيتايزد سامبلز. لو عيان اصلا اسيمتوماتيك هيبقى ممكن اعمل ديتكشن للبارازايت قبل ما يظهر عليه اي سيمبتومز. تاني حاجه ان انا اصلا ممكن اعمل اكزامينيشن لاكتر من عينه في نفس الوقت، ودي ميزه جدا ان انا ما اقعدش اعمل عينه، ده انا ممكن اخد من كذا عينه واعمل لهم ايه راننج في نفس.
طب ايه البارازايتس اللي هي ممكن اعمل لها اشخصها بالبي سي ار؟ البروتوزوا طبعا اللي هي البارازايتس بتاعتنا الكبيره اللي هي ليشمانايسيس، تريبانوسومايسيس، ملاريا توكسوبلازموزيس، والهلمنس زي الشيستوزوميازيس، الهايدياتوزيس، الفيلاريزيس اند. طيب نيجي بعد كده نشوف ايه هو اذر بقى ايه لابوراتوري انفستيجيشنز اللي هي اذر انفستيجيشن زي الزينو دايجنوز. اسمه زينو دايجنوزس ان انا ببدا اشخص عن طريق استخدام ايه انيمال. وده امتى بقى إيه يعني الجا له؟ ان انا لو ما لقيتش اصلا الاورجانيزم ده في التيشو ولا في البلاد سامبل، يعني انا خلاص مش لاقي الاورجانيزم ده خالص، ابدا اوصل للعينه دي. اعمل ايه؟ ازاي بعمله؟ بجيب اول حاجه بجيب الانفكتد انديفيديوال او التيشو بتاعي وابدا اعرضه لكلين، لازم طبعا يبقى كلين ولابوراتوري بريد فيكتور او انيمالز. يبقى الانيمالز ده لازم عندي يبقى كلين وانا مربياه عندي في المعمل سواء انيمالز او استخدمه فيكتور، الفيكتور بتاع البارازيت المعين. بعد كده اعمل ايه؟ بعد ما انا حقنت الماتيريال بتاعتي اللي انا جايبها من العيان دي سواء في الفيكتور او يعني في الانيمالز، او عرضت الفيكتور للشخص اللي هو المعدي ده وخد الانفكتد ماتيريال بتاعتي ده، اسيبه فتره معينه. بعد كده الانكيوبيشن بيريود اللي بيتم فيها اللايف سايكل بتاعتي، بعد كده اجيب الفيكتور او الانيمال بتاعي ده وابدا افحص الاورجنز اللي بيروح فيها مين؟ البرازيل. طب ادينا مثال يا دكتوره زي ايه؟ ايه اللي خدناه في المنهج؟ نفكر مع بعض كده. طبعا الشاجاز ديزيز اللي هو مين؟ ليه ترياتومين بج، دي بتيجي تاخد البلاد ميل من البيرسون الانفكتد وبعد كده ابدا افحصها. الفيسرال ليشمانايسيس من الانيمال اللي هو ماشي فيه اللايف سايكل اللي هو الهامستر فور ليشمانيا دونوفاني. توكسوبلازموزيس المايس طبعا بتبقى يوزد فور مينتيننج. والتريكنوزيس معروف ان انا بجيب مين؟ المايس بديله المصل بايوبسي. طيب ايه بعد كده نيجي ل البارازايت كالتيفيشن اللي هي تاني حاجه من الاذر انفستيجيشنز بعد الزينو دايجنوز. بارازايت كالتيفيشن اللي هو انا ازرع بعد كده البارازايت. ايه عندي نوع الكالتشرز؟ عندي ستول كالتشرز، طبعا دي كنا بنستخدمها اكتر لو انتوا فاكرين في المنهج يا حلوين في النيماتود لارفي، والان ان ميديا اللي هو نوفي ماكنيل نيكول ميديا. طيب ايه اكتر كالتشرز كنا بنستخدمها النيماتود لارفي اللي هي الستول كالتشر؟ زي ايه؟ بتري ديش فلتر بيبر كالتشر او تشاركول كالتشر او اجار بليد كالتشر. بتري ديش من اسمها ده عباره عن بتري ديش بجيب فيه بحط فيه فلتر بيبر، بحط عليها عينه الستول بتاعتي واملى نصها ميه واسيبها وكده تبقى دي كالتشر للبارازيت. تشاركول كالتشر هي نفسها بس بجيب عينه الستول وابدا اعمل له ميكسنج مع تشاركول واحطه في ميه برضه. تمام. طيب الستول كالتشرز دي بتستخدم للدايجنوزيس وفي ايه؟ نفكر مع بعض كده. هوك ويرمس اللي هي الحاجات النيماتود زي الهوك ويرمس زي السترونجلويز والترايكو. طيب ان ميديوم كالتشر ميديوم ده عباره عن ايه؟ طبعا نوعها هي بلاد اجار ميديوم. بستخدمه لايه؟ طبعا انديوس الجروث بتاع الليشمانيا والتريبانوسوما بروماستيجوتس، لو فاكرين في درس الليشمانيا والتريبانوسوما ده البلاد اجار كالتشر اللي كنت بزرع ايه عليه. السبيسيمنز اللي كنت بستخدمها ايه لو احنا فاكرين مع بعض من المذاكره؟ طبعا بستخدم الايزوليتد بافي كوت من البلاد سامبلز بتاعتي او تيشو بايوبسي من الحتت اللي فيها الانفكشن او سكين بايوبسي في حاله الايه كيوتينيا منايسز. طيب بعد كده عندي ثالث حاجه ممكن نستخدمها من اذر انفستيجيشنز اللي هو الابر او ديودينال اندسكوبي. ازاي ممكن تفتكروا مع بعض الديودينال كونتنت؟ انا ممكن اخدها ازاي؟ لا اما عن طريق انتستينال انتيوبيشن اللي انا بجيب تيوب وابدا ادخلها في الانتستين وابدا اخد منها عينه، او عن طريق اندسكوبي ادخل منظار واعمل اسبيريشن بيه، او حاجه مشهوره عندنا ومهمه جدا اللي هي الديودينال كبسول تيست او بنسميها تيست. ايه هو الانتيرو تيست او ديودينال اسبيريت تكنيك؟ ده عباره عن ايه؟ اسهل طريقه باخد بيها الديودينال كونتنت بتاعي. يبقى انا اكيد اما اخد الديودينال كونتنت هدور على البارازايتس اللي عايشه في المنطقه دي. طب هو عباره عن ايه؟ هي عباره عن كبسوله. الكبسوله دي بيبقى فيها خيط، ببدا العيان بس بتبقى بطول معين يوصل لحد الديودينم، ابدا اديها العيان يبلعها وبعد كده بثبت على الفيس بتاعه بلزقه الخيط ده واستنى 4 ساعات كده ولا حاجه، وبعدها ابدا اسحبها تاني واخد البايل ستيند ميوكس ده وابدا افحصه سواء بالويت ماونت يعني كده او اعمل له ستيننج. طيب what are the parasites detected in the duodenal contents؟ فاشيولا eggs انكيلستوما eggs الحاجات اللي هي دايما بتبقى في الابر بارت اوف ذا سمول intestine، والسترونجلويدز رابديتي فورم لارفا والجيارديا تروفيسويدز والكريبتوسبوريديا
كابيلاريا فيليبينس. ده طبعا منظر للكبسول، بتبقى كبسوله وفيها خيط، ده بعد ما الانسان بلعها وبدا ثبتنا وبكده يبقى خدنا الديودنال سبيسيمن بتاعتنا. طيب بعد كده تعالوا ناخد جزء مهم جدا وهو الستول اكزامينيشن. بس ده بعمل ايه؟ انا الستول اكزامينيشن عندي لا اما ماكروسكوبيك او مايكروسكوبيك. ماكروسكوبيك اللي انا ببدا ابص على العينه واشوف بعيني الفيزيكال اكزامينيشن بتاعتي، ابدا اشوف الكونسيستنسي بتاعها، هل هي فورمد ولا سيمي فورمد ولا لوز ولا ووتري، وطبعا كل حاجه من دي تعرفني وانا ممكن الاقي ايه في العينه دي. الكالر بتاعي لونها ايه، هي نورمال ولا بيل يلو ولا وايتش ولا بلاك، برضو دي انديكيشن لايه البارازايتس اللي عندي موجود. والكومبوزيشن، هل في ميوكس، هل في بلاد، هل في اوكالت بلاد، هل اكسسيف وممكن الاقي طبعا حاجه بارازايتس نفسها سيجمنت زي التينيا سيجمنت، انا ممكن الاقي الادلت اسكارس. تمام كده. طيب الميكروسكوبيك بقى ان انا ببدا حاجه من الاثنين، لا اما عن طريق دايركت سمير اكزامينيشن، ودي طبعا انا باخد من العينه كده واحط عليها شويه ميه وابدا افحصها على طول، ودي بتديني رابد، يعني كاني بشوف العينه كده واخد اول فيرست امبريشن قبل ما لها كونسنتريشن تكنيكس. الكونسنتريشن تكنيكس دي بستخدمها في خلال ايه؟ concentration techniques دي عباره عن ايه؟ دي بستخدمها ان انا بركز عندي الدايجنوستيك ستيجز او الحاجه اللي بتدل على البارازايتس في العينه، عشان ابدا ازود البوسيبيليتي ان انا اشوف البارازايتس ده في حاله ايه؟ في حاله اللايت والكرونيك انفكشن. انا في حاله اللايت انا طبعا لو خدت حته من العينه كده وفحصتها انا كده ممكن اقول للعيان لا انت ما عندكش حاجه، بس هو ممكن يكون اصلا عنده. فاعمل ايه؟ ابدا اعمل تكنيك كده بحيث ان انا اركز البارازايتس دي في العينه بتاعتي. طب ايه انواع الكونسنتريشن تكنيك؟ عندي في سيديمنتيشن وفلوتيشن. السيديمنتيشن اللي هو سمبل سيديمنتيشن، وعندي فورمول ايثر تكنيك ودي مهمه جدا، وفي عندي سمبل فلوتيشن اللي هو العادي، وعندي زنك سلفيت سنترفيوجال فلوتيشن. ده بيوضح اللي هو السمبل سمير اللي هي سلاين سيديمنتيشن، ان انا بجيب عندي الستول بعد كده بحط عليه سلاين، تمام، وابدا اعمل له ايمالسيفيكيشن وبعدين احطه في فلاسك واسيبه يعمل سيديمنت وارمي السوبرنيتنت وابدا اخد السيديمنت على شريحه وافحصها. طيب الفورمول ايثر كونسنتريشن تكنيك دي مهمه جدا. ايه الادفانتج بتاعتها؟ اول حاجه هي طريقه سريعه جدا، لان مش بتحتاج مني اجهزه ولا اي حاجه، هي ما بتحتاجش الا بيكر مصفى، بتحتاج معايا انبوبه وسنترفيوج وخلاص، فالادوات بتاعتها سهله ومتاحه في اي معمل. تاني حاجه برود سبيكترم، يعني ايه؟ يعني سهل قوي ان هي تعمل لي كونسنتريشن لبارازيتيك ستيجز كتيره زي موست اوفا، ممكن الاقي الاوفا، ممكن الاقي السيست، ممكن الاقي اللارفا. بتحافظ على الدايجنوستيك ستيج والستيج بتاع البارازايت، بتحافظ على شكل البارازايت، مش بتدمره ولا تعمل له ديستورشن ولا حاجه، فسهل كده اللي انا اتعرف على الستيج بتاعتي ايه. وطبعا بتبقى ليس ريسك اوف انفكشن لان الخطوات فيها مش كتيره، فصعب ان من بعيد فمش هتعمل انفكشن اكزامنر. طيب اكيد هي لها ديس ادفانتج. ايه هي؟ اول حاجه انا في الطريقه دي بستخدم الايثر والفورمالين. فالايثر اصلا معروف ان هو انفليمابل جامد جدا، والفورمالين اصلا irritant. تاني حاجه ما هيش نوت سوتابل، طبعا هي بتاخد برضو لها تكنيك ولها خطوات، فصعب ان انا اخدها فيلد ميثود، محتاجه برضو معايا ايه؟ اجهزه. هي دي طريقه ان انا الاول باخد العينه بتاعتي زي ما احنا شايفين في الرسمه، باخد 1 جرام ستول، ببدا احط عليه فورمالين وبعدين اعمل له ميكسنج جامد مع بعض. بعد كده ببدا اضيف ايثر وبعد كده بحطه بعمل له سنتريفيوجيشن، وفي الاخر بيديني 4 طبقات زي ما احنا شايفين، سيدمنت وبعدين طبقه فورمالين وبعدين طبقه دبرس وبعدين ايثر. بدخل بروب ولا حاجه ابدا اسلك الدبرس دي وارمي كل السوبر نيتنت واخد السيدمنت، وبكده ركزت العينه عندي. بعد كده ايه الفلوتيشن؟ من اسمها التعويم. الفكره بتاعتها ان انا بستخدم سوليوشن. السوليوشن ده السبيسيفيك جرافيتي بتاعته عاليه جدا، بحيث ان هو يبدا الحاجات الخفيفه تبدا تطفو على السطح، وبذلك اخدها على سلايدز وافحصها اللي هي زي الاوفا والاي والسيست. الفلوتيشن ده ممكن يبقى سمبل ميثود، سمبل فلوتيشن عادي جدا، ان انا احط العينه ادوبها في صلاين واسيبها الحاجات اللايتر تطلع تبدا تعوم فوق، او سبيسيفيك ان انا استخدم زنك سلفيت سنتريفيوجيشن فلوتيشن. من الحاجات الاذر انفستيجيشنز برضو اللي هي سبيشال تكنيكس يوزد ان ستول اكزامينشن زي الستولز ايج تكنيك، ودي طبعا سمعنا عنها في الهوك وورمس والحاجات اللي هي بتنزل لي اعداد مهوله من الايجز في الستول. فدي مهمتها ان هي تبدا اعرف بيها ان عدد النيماتود ايجز في الجرام بتاع الستول، يعني عدد الايجز في الستول، وده طبعا بيعرفني الورم بيردن. لو انا لقيت عدد كتير من الايجز في جرام الستول ده بيعرفني ان العيان ده عنده ايه؟ بارازايتس كتير. الادفانتج طبعا هي ما
بتحتاجش اي equipment خالص. تاني حاجه الديس ادفانتج، هي بتاخد فتره طويله جدا لان انا مش بعد اج بس، لا ده العينه عندي بيبقى مليانه دبرس كتير جدا، فعشان ابدا اميز الاج او الحاجه اللي انا بدور عليها طبعا هتاخد مني وقت كبير. هي بكل سهوله ان انا بجيب 3 جرام من الستول، احط عليهم 42 مللي ووتر، واخد من الخليط بتاعي دوت ربع مللي على السلايدز، وفي الاخر اللي يطلع العدد اللي يطلع اضربه في 100، فكده انا جبت النمبر 1 جرام. تاني طريقه وطبعا مهمه جدا بيرمانز تكنيك. ايه وظيفتها الانديكيشن بتاعها؟ طبعا اي طريقه لازم اعرف هي بتستخدم في ايه، واعرف هي بتتعمل ازاي بكل بساطه، بس اهم حاجه الانديكيشنز بتاعتها والادفانتج والديس ادفانتج لاي طريقه، ده المهم. اليوز بتاع البيرمانز تكنيك طبعا بستخدمها في الايزوليشن او الديتكشن بتاع الهوك ورمس السترونجرويد تراكوسترونجلس لارفي في الستول والسويل. هي بتعتمد على ايه؟ بتعتمد على الخواص. لو انتوا البيرمانز تكنيك طبعا هي بتعتمد على خاصات اللي هي بتاعه النيماتود لارفا اللي هي بتحبها طبعا في اللايف سايكل بتاعتنا، لو انتوا فاكرين اللي هي بتحب 3 بوزيتيف واحده نيجاتيف. البوزيتيف عندي انا هنا اللي هي البوزيتيف هيستوتروبيزم وايه وسيرموتروبيزم وهيجروتروبيزم، يعني بتحب الميه وايه وبتحب الدفا. فانا الطريقه بتاعتي دي هتعتمد على الخاصيتين دول، اللي انا بكل بساطه البرنسبل بتاعتي هي طبعا اكتف مايجريشن او موفمنت اوف اللارف، ان هي هتبدا تسيب العينه وتعمل. هو زي ما احنا شايفين الجهاز بيبقى عباره عن عندي رابر تيوب كده ماشي، وفيها كلامب من تحت، وبعد كده في زي حاجه زي فانل. ببدا اجيب عينه الستول واحطها في شاشه وابدا اعلقها فوق. طبعا بملا الفانل ده بميه سخنه، فتبدا اللارفا تبدا تمشي من عينه الستول، بتحب الميه وبتحب المايجريشن، وابدا اجمعها عندي واسيبها يحصل لها سيدمنتيشن او اعملها سنتريفيوجيشن، واخد السيدمنت ده وابدا افحصه في اللارفا بتاعتي دي. بعد كده عندي هاتشنج تيست، ده بستخدمه في الشيستوزوم اكز. طبعا ده لازم العيان لو انا جالي ولقيت عنده شيستوزوما لازم اعرف هل هي فايبل ولا لا، عشان اعرف هل هي اكتيف انفكشن، هل الراجل ده عايز علاج ولا مش عايز. طبعا بيحصل لها هاتش في خلال ايه؟ في خلال ساعه، عن طريق ان هي بعد كده بتطلع ميراسيديوم ان اكسبوشر. طبعا في حالتين ايه اللي بيخليها تعمل هاتش؟ اللي هو يبقى تعرض للضوء مع درجه حراره. في عندي حاجه نيدل لايك زي ما احنا شايفين كده اسمها تشاركوت ليدنج كريستالز. دي بتتكون من ايه؟ دي نتيجه تكسير خليه الايزينوفيلز. دي ممكن الاقيها في الستول في حالات التريكيورا وانتاميبا هيستوليتيكا، او في السبيوتم في اللوفرر سندروم والباراجونيماس ويسترماني. الكريستال دي زي ما احنا شايفين في الصوره عندنا بتبقى نيدل لايك، سواء هنا في الفريش او هي مسبوغه، بتاخد لون اللي هو بيربر شريد في تريكروم ستين. ومعناها لو انا لقيتها في عينه ستول عند العيان ده اميون ريسبونس، مش لازم السبب عندي يبقى بارازيتك، ممكن يبقى اي سبب تاني. تمام كده؟ طيب البلاد اكزامينيشن، انا عندي الانديكيشنز. امتى اعمل بلاد اكزامينيشن؟ طبعا هو اكزامينيشن للبارازيتك اللي هي بتعيش في الدم زي البلازموديوم التريبانوسومز الميكروفلاريا والليشمانيا. طب ايه الميثودز بتاعتي؟ عن طريق بلاد فيلم سين اند سيك بلاد فيلم، وده بستخدم فيه عينه بلاد كامله، او كونسنتريشن تكنيكس. في ايه هي كونسنتريشن تكنيكس بقى في البلاد؟ لا اما بافي كود تكنيك، ودي خدناها في الليشمانيا والتريبانوسومز والميكروفلاريا، او نوت كونسنتريشن لو تسمعوا عنها فاكرين في الميكروفلاريا. تمام. او الممبرين فلتريشن تكنيك برضو في الميكروفلاريا. وفي عندي كالتيفيشن ان انا قلناها اللي هي ان ميديوم، او انيمال انيكيوليشن وزينو دايجنوزس. دي الطرق اللي انا بفحص عينه الدم. طيب مهم جدا البلاد فيلم. عندي نوعين من البلاد فيلم، عندي ثين وثيك بلاد فيلم. ايه الادفانتج بتاعت الثين بلاد فيلم؟ طبعا اول حاجه الثين بلاد فيلم ده بيحافظ لي على المورفولوجي بتاع البارازايتس، يعني انا بشوف المورفولوجي بتاع البارازايتس، وبيحافظ على الاستراكشر. فهنا من الثين بلاد فيلم انا ممكن اشوف شكل البارازايتس بتاعي. الثيك بلاد فيلم ده ايه مهمته او حلو ليه؟ لانه نوع من انواع الكونسنتريشن تكنيك. بمعنى ايه؟ بمعنى انه بيتيح لي ان انا ابدا افحص كميه كبيره جدا من الدم. ده في حاله ايه؟ في حاله طبعا اللايت انفكشن. فالثيك بلاد فيلم يعتبر نوع من انواع الكونسنتريشن تكنيك زي اللي قلنا عليها فين في الستول. دي بتعمل ايه برضو؟ بتركز لي برضو البارازايت في كميه كبيره، بيتيح لي ان انا ابدا اعمل اكزامينيشن لكميه كبيره من الدم، فبالتالي اقدر اشوف البارازايتس بتاعي ده في حاله اللايت انفكشن. طيب الستيننج البلاد فيلم بعد كده بعمله ازاي؟ عندي تو ستين مهمين جدا ومشهورين وخدناهم في المنهج، هو الليشمان ستين، ودي الفيكساتيف والستيننج سوليوشن بيبقوا مع بعض. يعني بمعنى ان البلاد فيلم ما يحتاجش ان انا اعمل له فيكسيشن قبل ما اصبغه، احط الصبغه على طول. لكن في الجيمسا لا، دي اقوى ستين، بمعنى ان ما فيهاش فيكسيشن، فابدا الاول اعمل فيكسيشن للفيلم قبل ما احط الصبغه بتاعتي. ده شكل بيوضح السين بلاد فيلم بكل بساطه قوي. انا بحط عندي شريحتين، الشريحه اللي انا احط عليها عينه الدم، والشريحه الثانيه اللي فوق دي بنسميها سبريدر، اللي ببدا اعمل
افرد فيها الفيلم. عندي بحط نقطه، باخد نقطه من العينه بتاعتي على طرف من الشريحه. بعد كده بوقف السبريدر ده بتاعي، ابدا طبعا بزاويه 45، ابدا ارجعه لورا بحيث ان البلاد سامبل بتاعتي تبدا تفرد على طرف السبريدر، وابدا احرك ايدي، بس لازم تبقى حركه ستيدي وبسرعه، بحيث في الاخر يطلع لي البلاد فيلم بيبقى ليه هيد وبادي وايه وتيل. تمام. السيج بلاد فيلم ان انا بجيب 3 نقط من الدم، ببدا اعمل لهم ميكسنج وستيرنج لمده 30 ثانيه، عشان انا مش عايزه ابدا اعمل بريفنشن للفورميشن بتاع الفايبرين ستراندس، وبالتالي مع ايه تعمل لي ايه ما اعرفش اشوف الفيلم كويس جدا. ابدا بعد كده اعمل لها ليكنج للسيج بلاد فيلم دي تو ريموف ايه الهيموجلوبين، وفي الاخر يديني يبقى عباره عن ايه دايره. شكرا جزيلا، يا رب اكون فدتكم يا رب، وبالتوفيق ان شاء الله. بالتوفيق.